سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. نلقاكم هاد la vidéo في اتم الصحة والعافية والعواشر مباركه، تدخل عليكم الصحة والعافية وكما كتمناو يا رب العالمين. هنا بديت لكم من هاد المحل، عجبوني هاد القفيطنات ولا تكيشطات، المهم زوينين. وهاد المحل عاوتاني خرجنا من الروتين ديال الدار، ماشي روتين ماشي وصفه، وانما جولة هكا في مدينة وجده. ايوا هادشي اللي كاين. هاد المحل غزال البنات، ما عرفتش كيفاش نسمي لكم هادوك المكبات اللي جاي واحد فوق واحد. قال لي 1000 درهم. هادشي اللي كاين. عجبوني البنات هاد الكويسات، نتمنى يجيب ربي شي رزيق ونشري هاد الكويسات. عاجبيني البنات هاد الكويسات المنولين، غزالين صراحه. خاصني صينيه، خاصني هاد الكيسان، شي براد هماوي. ايوا هادشي اللي كاين. ايوا نتمناو الخير واللي ما شرا يتنزه، واكيد الله سبحانه وتعالى يجيب شي رزق ونشري شوية بشويه. هادشي اللي كاين. الاساس انها الصحة، الصحة هي كلش اخواتاتي. ايوا شوية بشويه، والله الا مع هاد الريح راه كلش اخواتاتي مرض. انا ولادي مرضوا، مول الدار مرض، انا مرضت. اي والله يشافي الجميع والله يرحمنا بشي شتيوه على قد النفع يا رب العالمين. عرفتو بنتي 4 ايام اللي ما مشاتش قرات، ما مشاتش البنات تقرا. المهم هادي اخواتاتي قال لي 5000 ريال، اللي هي بالجهة الشرقية 50 100 هي 25000 فرنك. زوينة صراحة والله، اللي عنده علاش لا ما يشريها، زوينة. كما قلت لكم اخواتاتي ما مشاتش بنتي تقرا من هاد ما قدتش. ايوا زادت عاوتاني بنتي مرضت، عاوتاني كلها برات. بنتي الصغيرة عندها عام ونص عاوتاني كبرات. ايوا هادشي اللي كاين، الحمد لله على كل حال، اللهم لك الحمد اخوتي. الاساس ان تلفت لي الهضرة والله اخواتاتي. المهم هنايا هادو زوينين البنات، هكا تحطوا عليهم فيزان صغيورين ولا، المهم راهم متعدد الاستعمالات، زوينين صراحة عجبوني البنات. ما سولتوش في الثمن، يكونوا هكا شي 5 دراهم. هادشي اللي كان. هاد المحل مختص بالبرارده البنات، بمخرات، هكا كويس، كيسان، تعميرات. المهم هادشي اللي كاين صراحة، كلشي زوين البنات، خصي الفلوس والله. اي والله يسهل جبنا شي رزيق لينا وليكم، قولوا امين البنات، امين يا رب العالمين. صراحة البنات وهذا عاوتاني هاد الصوينيه اي صغيرة، دوك البرارده البنات اي صغيرة، راهي في التليفون كيبانو كبار. واحد الديكور زوين هكا اللي تحطيه هكا فوق الصالون ولا، المهم واحد الديكور غزال. ايوا هادشي اللي كاين. ما نكذبش عليكم البنات، والله ما كنت غادي ننزل حتى شي فيديو. اليوتيوب عصبني عصبني. كنقول لكم اخواتاتي ما تحطوش حتى شي حاجة اللي ماشي هي ديالكم في القناة، من غير الا كانوا فيديوهاتكم، حيت ما تقوليش راه اليوتيوب ما غاديش تجلسي 3 شهور 4 شهور 5 شهور حتى كينزلوا عليك صافي، كيعطوك 3 شهور. هادي شحال كانوا كيعطيو شهر، اما دابا خواتاتي راه ولاو كيعطيو 3 شهور. انا دفعت القناة المراجعة وتمت بالرفض، رفضوها لي، كيقول لك الفيديوهات ماشي فيديوهاتك. انا الفيديوهات فيديوهاتي، ولكن من كنكتشف بان واحد الفيديو كان فيه copyright. حتى القبيلة عاد بنتي قالت لها ماما راه صراحة اللي يدير على هاد ولاد اليوم لا اله الا الله محمد رسول الله، عينهم التليفون في الساعة. دارت لي طق طق طق، قالت لي صافي راني صيفطها لك المراجعة. ما حيدتليش الصراحة، كان واحد الفيديو فيه copyright ما حيدتليش، عاد حيدت لي copyright. واحد الفيديو كان فيه موسيقى. المهم شو غادي نقول لكم، كنت بعض الفيديو دايرتهم privé وهما normalement خصني نمسحهم، انا ما مسحتهمش، ولكن لعله يكون خير. دايرة الكروسه وهذاك ال frein وطيت عليه الا سمعتو طرق. المهم اخواتاتي كما قلت لكم، ما عرفتش كيفاش يقولوا لها اختي الا نكون قلبتها. قال لك عسى ان تحبوا شيئا وهو خير لكم، قالت عسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم، وعسى ان تكرهوا شيئا. وهو خير، ياك البنات بحال هكا. المهم كنتمنى خير ونتمنى ترجع لي قناتي، حيت انا محتاجه لهاد القناة بزاف. انا هاد القناة كسبت بها ميمات خواتات، كنت نعاني من الاكتئاب والحمد لله فضل هاد القناة خرجت من الاكتئاب، تعرفت على خواتات من اي بلد، من اي كما نقولوا تعرفت عليهم، والحمد لله والشكر لله. وتعرفت على ناس اللي هما زوينين، كان المرض كيسولوا فيا، اللهم لك الحمد. واخا هاد اليوتيوب يعني ما الحمد لله شدينا منه شويش ديال الفلوس، ولكن الحمد لله، ولكن كسبنا ناس. واخا يعني راه مازال ما درنا حتى شي حاجة من هاد اليوتيوب، ولكن الحمد لله. هيا دابا البنات راه 4 شهور وانا قناتي ما فيهاش الربح. واش مت بالجوع؟ ما متش بالجوع، ولكن هاد القناة انا عزيزه عليا. راه قسما بالله اخواتاتي الا كنت غادي نبيعها، اقسم بالله الا كنت غادي نبيعها. تفاهمت مع واحد السيدة، والعام اللي فات عاوتاني كنت غادي نبيعها، ولكن من باقي فيها الرزق مازال ما كتب لها تباع، مازال اخواتاتي ما كتب لها تباع، وما سخيتش بها. ما نكذبش عليكم، حتى راجلي كي كنقول له نبيعها يقول له شي غادي الفلوس يتقبضهم تاكليهم. في الاول كان هو ضد هاد الفكرة ديال ما كانش باغي القناة، ولكن من بعديها يعني صراحة يعني مع ما كنخرجش وكلش وقتي كامل عطيته للقناة وكلش. في الاول كانوا مشاكل وصداع، كيقول لك كيعطيها وقتك كامل التليفون والصداعات، ولكن دابا الحمد لله يعني عرفت كيفاش نتصرف مع القناة وندير مع الدار صافي. البنات راكو عارفين، وهاد القناة انا ما عمر شريت لها لا مشاهده لا حتى شي حاجة، طلعتها بدراعي، كنخدم عليها كنسهر عليها. الحمد لله السوايع عندي طالع ما شاء الله، يعني واخا كيعطوني انذارات اليوتيوب ما محيد لي السوايع اخواتاتي، انا السوايع عندي ما شاء الله طالعين، يعني قناتي زوينة، ولكن قدر الله ما شاء فعل. ما كنتش ناوية عليها، ولكن ما عندي ما غادي ندير، ما عندي ما غادي ندير، كتب عليا المكتوب ولعله يكون خير، ما عرفناش الخير فاش كاين. وانا قناتي واخا ما نكذبش عليكم ما بغيتش نبيعها صراحة، شي بعض المرات كنقول صافي خصني نبيعها ما نزيدش ندور باليوتيوب، وشوية كنقول لا حنان وقفي وما تيأسيش، راه باقي الخير ولعله يكون خير يا رب العالمين. اختكم ما كنعرفش نهضر بزاف، ما كنعرفش نعبر، وايه قبلوا على كلامي اللي جابوا الفم كنقولوا. ايوا هادشي اللي كاين اخواتاتي. وهاد الجليلبات زوينين ما شاء الله غزالين، واش قال لي 12000 ولا ما بقيتش عاقلة، 16000 قال لي البنات. كما قلت لكم كلش غزال. ايوا هادشي اللي كاين. المهم قالت لي حتى بنتي ما بغاتش، قالت لي ماما ما تبيعيهاش خليها راه 3 شهور دغيا كدوز وان شاء الله يكون خير. واحد السيدة حتى هي قالت لي لا ما تبيعيهاش غادي تندمي بزاف، ما تبيعيش قناتك. صافي وخليتها خواتاتي. ايوا هادشي اللي كاين. وهنايا فتنا نشوفوا شوية الذهب، الذهب طالع البنات، عرفتوا السلسلة اي رقيقه، عرفتوا قال لي 300,000 بالجهة الشرقية، ما عرفتش شحال نقول لكم نتوما. ايوا هنايا جلسنا شوية البنات في هذا الشارع، الجهة تاع الساحة، الساعة راها معروفة مدينة وجده. المهم زوينة الحمام ما نعفر، راه تعرفتوا كيكون هاد البلاصة فيها الحمام ما كاينش، عارفين مشى راه طاير في السما. ايوا هادشي اللي كاين. مع السلامة، فيديو جديد ان شاء الله، وما تنسونيش بال like والتعاليق.